السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نتفق على شي بهيدا الفيديو. بس بدكم تطبقوا هيدي الوصفة، بدكم تكتبولي بالتعليقات كم دقيقة ضلت الصينية قبل ما تنفرم كلياتها بعد ما تطلع من الفرن. لأنه عن جد هيدي الأكلة كتير كتير لذيذة، أول ما تطلع من الفرن بتحسوا عبالكم تاكلوها كلياتها، ما بيضل منها ولا لقمة. اليوم حنعمل صينية الخضار بالكريمة، كتير طريقة سهلة ولذيذة، طعمها عن جد رائعة. ما حطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش بالوصفة. بيلزم لنا نصف كيلو جرام من الجزر مقطع دوائر، كيلو جرام من الكوسة مقطع بالطول، بصلة مقطعة شرايح سميكة، نصف كيلو جرام من البروكلي مع حبتين من البطاطا بيطلع وزنهم 300 جرام، شوية فطر على النظر، وعلبة بيبي كورن أو ذرة صغيرة. منضيف عليهم ربع كوب من زيت الزيتون أو على النظر، بس تحسوا إنه كل الخضار تغلفت بزيت الزيتون حتى تاخد طعمة طيبة بالفرن. منضيف عليهم 4 فصوص توم مهروس، ومنحط عليهم ملعقتين صغار من الأوريغانو مع ملعقة صغيرة توم بودرة وملعقة صغيرة بصل بودرة. النوع اللي ما متوفر فيكن تحطوا أي نوع تاني بداله بتحبوه. بدنا نضيف عليهم نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، نصف ملعقة صغيرة من كليل الجبل، نصف ملعقة صغيرة من البابريكا. منملح حسب الرغبة ومنخلط كل الخضار مع بعضها. كرمال هيك كبروا الوعاء لأنه كمية الخضار كبيرة مشان ينخلطوا بشكل كامل. حلو إنه كل نوع خضار قطعناه بشكل معين، فهيك بيعطونا شكل كتير حلو بالتقديم. وكمان النوع الخضار يلي ما متوفر عندكن أكيد فيكن تحطوا أي نوع تاني بداله. وهلأ منحطهم بصينية الفرن، ما يكونوا كتير مكتسين بشكل كتير كبير فوق بعضهم، لازم هيك يكونوا شوية مرتاحين حتى ما يطلعوا مهروسين وياخدوا هيك كلهم استواء بشكل حلو. منغطي عليهم بورق الألومنيوم ومنفوتهم على الفرن درجة حرارة 180 لمدة 45 دقيقة، النار من الأسفل. ولنعمل الصوص البيضة بيلزملنا كوب ونصف حليب سائل بحرارة الغرفة مع علبة من القشطة. كل هيدي المكونات على البارد من دون أي نار، يعني احنا ما حنشغل النار على الصوص البيضة، بعدين حنفوتها على الفرن. منضيفلن ملعقة كبيرة طحين، مندوبها بشوية مي حتى ما تعملنا تكتلات، رشة فلفل أسود، وآخر شي منضيف 200 جرام من جبنة التشيدر أو أي نوع جبنة عندكن إياه. هيدي الخطوة بنعملها وبنترك الجبنة محطوطة جوا الصوص بالوقت اللي الخضار عم تستوي فيه. بهيدي الطريقة الجبنة كأنها عم تنقع جوا الصوص وعم تاخد رطوبة، هيك ما بتنشف بعدين بالفرن بس تقعد على وجه الخضار من فوق. حتلاحظوا انها كتير كريمية، ما بتنشف وما بتصير هيك قاسية بس تتبرد. هلا بعد ما طلعت من الفرن بنفتحها على مهلنا لأنه البخار بيكون قوي جواتها حتى ما يحرقنا. بنضوق الخضار بنتأكد انها استوت. حتى لحالها هيك شكلها بشهي إنها تتقدم دغري، عن جد كتير لذيذين الخضار مع بعضهم مع البهارات. هلأ بنحط عليها الصوص، الجبنة لحالها حتقعد من فوق والصوص حتنزل من تحت تختلط مع الخضار. هالطريقة كل ما عبالكن شي بالفرن ما تنشف الجبنة فيه وتضلها هيك كريمية وخفيفة حتى بس يبرد الطبق شوي، استعملوا هالطريقة انكم تنزلوا جبنة جوا الصوص وبعدين بتحطوها على الوجه. هلا منفوتها على الفرن 10 دقايق ل 15 دقيقة حتى تدوب الجبنة وتتسبك شوي الصوص عنا. وأنا أصلا ما طفيت الفرن، فدغري بتحطوا الصوص بعد ما طلع الخضار من الفرن بترجعوا بتفوتوها هو والفرن مضوي. وهيك بعد ما طلعت أكلتنا صارت جاهزة للتقديم. كتير كتير لذيذة عن جد، قديش بوصفلكن إنها لذيذة بكونوا مقصرة بحقها، لأنه هيك كتير أكلة بسيطة منا كتير معقدة بالخطوات، بس عن جد تعطينا طعم رائع من دون أي لحوم من دون أشياء كتير معقدة. بس هالصوص مع الخضار والجبنة الدايبة من فوق كتير هيك متجانسين مع بعضهم، بتحسوا انكم عبالكم تاكلوها لحالها اسا من دون اي لحوم او اي شي طبق رئيسي جنبها. حتى تحصلوا على نفس هيدي النتيجة ما تشدوا عليها كتير بس تفوتوها مع الصوص على الفرن. بس بدنا جبنة تدوب وبدنا الصوص شوية يتقل قوامها بشكل خفيف حتى تضلها كريمية وما تنشف عنا. صدقوني يعني صحيح نحن عم نعملها تتكون شي جانبي جنب اللحوم أو أي طبق رئيسي، بس حتنفرم دغري مجرد ما تطلع من الفرن حتكون هي الطبق الرئيسي. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.